السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث ثقة. خوتي اثاث ثقة كما عودناكم toujours تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا كما شفتوا la vidéo البارح les salons اللي جوزنا ال quatre modèles هذاك، خوتنا اليوم راح نزيدو نوريكم quatre modèles تاع les salons واحد اخرين. خوتي نبداو بالهارلي، يعني كما يقول لك الهارلي راه معروف في محل اثاث ثقة. كما راكم تشوفوا يحتوي على 7 places خوتنا، les accoudoirs تاعو en hêtre كما راكم تلاحظوا خوتي، les pieds تاعو في ال hêtre خوتنا، capitonnage تاعو بزاف شباب مرفود على القاعة، الظهر تاعو D30 خاوتي، والقاعدة تاعو HR خاوتنا، يعني حاجة تحفة ما شاء الله. صالون بزاف مريح خاوتنا، la couleur تاعو les couleurs على حسب الذوق ديالكم خاوتنا. الصالون هارلي السعر تاعو 18 مليون و800 خاوتنا. جبنا لكم صالون مرسى خاوتنا، دخل ب couleur بزاف شابه، couleur بزاف شابه خاوتي، تحفة ما شاء الله. كيما راكم تلاحظوا فيه six places، ال capitonnage تاعو خاوتنا كامل imperméable، قاعدة تاعو D30، la carcasse تاعو في ال bois rouge خاوتنا. صالون بزاف شباب مرفود على القاعة خاوتي كيما راكم تلاحظوا فيه، les une place تاعو تاني تحفة اللهم بارك. السعر تاعو خاوتنا عند اثاث ثقة راه متواجد ب 12 مليون و800 خاوتنا. جبنا لكم البيلوت 5 places خاوتي كيما راكم تلاحظوا، بيلوت 1 يعني تحفة ما شاء الله خاوتنا، couleur بزاف شابه، تصميم جد ذكي خاوتي كيما راكم تلاحظوا، les pieds في ال hêtre، la carcasse bois rouge، قاعدة تاعو D30 خاوتنا. المعروف خاوتنا في محل اثاث ثقة كيما راكم تعرفوا صالون بيلوت يعني خاوتنا، هذا السعر تاعو 5 places كيما راكم تلاحظوا 12 مليون و100 خاوتي. زيدوا تفضلوا معنا نروحوا لصالون انيق خاوتنا، غني عن التعريف. صالون انيق خاوتنا يعني تحفة ما شاء الله خاوتي كيما راكم تلاحظوا، ال tissu تاعو بزاف شباب خاوتنا، قربوا معنا تشوفوا ال tissu تاعو تحفة ما شاء الله. ماكش راح تلقى هذا ال tissu خاوتي، ال tissu تاعو خاوتنا serré، قاعدة تاعو D30، les pieds في ال hêtre، مرفود على القاعة، القاعدة تاعو D30 خاوتنا، يعني تحفة ما شاء الله خاوتي. هادو les fauteuils ديالو. نروحو ل 3 places تاعو، 3 places تاعو كيما راكم تلاحظوا خاوتنا، عندكم فيه sculptage تاعو خاوتنا تحفة ما شاء الله en hêtre، القاعدة تاعو D30 وال tissu تاعو imperméable خاوتنا، فيه مخايد تاعو بزاف شابين خاوتي في هذا ال côté وفي هذا ال côté على حسب الذوق ديالكم خاوتنا. وهذيك ال banquette تاع deux places تاعو خاوتنا كيما راكم تلاحظوا فيها، يعني تحفة ما شاء الله خاوتنا، شكل تاعو بزاف شباب خاوتي. عندكم خاوتنا الصالون هذا 22 مليون و800 خاوتنا، بالنقل 58 ولاية خاوتي عند اثاث ثقة، ومرحبا بكم. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم وشكرا على المتابعة. سلام.